حكي يا اخي. قلت اذا وحي لا يشاورهم، يعني في امر الدين لا يشاورهم، صح؟ هذا منو اللي يشوخر عندنا؟ والله يا جماعه يا استاذ يا استاذ وعد، هذا مفضل يشوخر. مفضل تنايم شنو؟ سمعوا لا مفضل ما تكتموا يا استاذ وعد. ما تركز يا بعد اتمنى. خاف الرجال صارت بيهجر. خلينا نشوف مريض قاعد يحاور بالحلم هو حجي. مفضل تسمعني؟ شو تفرح له مفضل؟ يا اخي في صوت عندك، واحد كان نايم، ما ادري انت ما ادري اللي جنبك، شوي اغلق الصوت الله يرحم والديك الان اقدمك. قاعد افطر شيخنا الحبيب. طب ما سيبنا نتكلم بقى. غير اقول له رجل اقعد نام لك ساعه لحظه، يعني امشي يعني ماشي. لا اقول له للمفضل اقعد نام لك ساعه لحظه. مفضل هذا يقعدوك على المقبره. لحظه اخونا يا شيخ الحبيب محمود.